السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تفرجوا في هذا la vidéo. في الفيديو هذا خاوتي راح نديرو réaction على اغنية هما بوندا وانا وحدي، هما بوندا وانا وحدي. اليوم راح نديرو réaction على الاغنية هذه. بصح قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش تحطونا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس باش كل فيديو على القناة هذه، تكتبوا لنا commentaire مليح. بلا ما نطول في المقدمة نبداو في الفيديو نتاعنا. هما بوندا وانا وحدي، هما بوندا وانا وحدي، هما بوندا وانا وحدي، هما بوندا وانا وحدي. اول حاجة المشية احترف فيها، ابداع في المشية هذه. المشية قليل يعرف يديرها، يعني المشية تاع الاساطير اللي يديرها اسطوري ماشي اساطير. هما بوندا وانا وحدي، هما بوندا وانا وحدي، هما بوندا وانا وحدي. يا بطويلة نبقى بعادية. جابها قد قد المشية جابها، يعني الفيديو فيه اكثر من 112 الف like، ربي يبارك على الفيديو هذا، وفيه اكثر من 2 مليون مشاهدة. مليح، ربي يبارك. لحد الان هذا ابدع في المشية، انا عندي هذا لحد الان ابدع في المشية. هما بوندا وانا وحدي، هما بوندا وانا وحدي، هما بوندا وانا وحدي. يا بطويلة نبقى بعادية، هما بوندا وانا وحدي. هذا ما عندهم بزاف توأم، هذا ما بانوش عندهم بزاف، كانوا الوقت هذاك منتشرين انتشار رهيب في التيك توك تاع الجزائر. الفيديو فيه اكثر من 110 الف like، ها مطلع في الترند هذا ربي يبارك. وفي اي ترند لازم تلقاهم ترندات، بلا ما نهضر لكم على الترند. هما بوندا وانا وحدي، هما بوندا وانا وحدي، هما بوندا وانا وحدي. يا بطويلة نبقى بعادية، هما بوندا وانا وحدي، يا بطويلة نبقى بعادية. تقول هذوك تاع الترجمة، هذوك اللي تلقاهم في التلفزيون، هذوك اللي يهضروا لغة الإشارة باش يتحدثوا مع اللي ما يهضروش. فهمتش؟ تقول فيديو جاي من ال dark web، normal تلوح في ال dark web عادي. فيديو فيه أكثر من 990 ألف مشاهدة الفيديو هذا، وهو يدير هاك برك الترجمة تاع الأغنية هاك 990 ألف like. مليح. كامل دوكا نوليو نديرو هكا لغة الإشارة، يسميوها لغة الإشارة، هو متعلم لغة الإشارة. هما بوندا وانا وحدي، هما بوندا وانا وحدي. هذه اللقطة المشهورة في الأغنية هذيك، هذه اللقطة المشهورة في الأغنية هذه. أغاني جزائرية تفوز، ما كاش اللي تسبق الأغاني الجزائرية تاعنا الراي، أي غناء جزائري لازم يفوز. الفيديو فيه أكثر من 116 ألف like، ربي يبارك. فيديو اللي مريضة وهذا شو اسمه أيوب وإدريس، normalement هكا حفظنا أساميهم من كثر الترند اللي يطلعوا فيه. هما بوندا وانا وحدي، هما بوندا وانا وحدي، هما بوندا وانا وحدي. يا بطويلة نبقى بعادية. شبيه دايخك تقول تاع ذراع جابوه يديروا لنا الفيديو هذا. بصح خاوتي عنده واحد الخلفية من اللور أسطورية، حتى انا راني باغي نزين من اللور. اعطوني افكار نديرهم من اللور هنا في الحيط هذا، اكتبوا لي في التعليقات افكار. فيديو فيه اكثر من 86 الف like، وفيه اكثر من 1,100,000 like، 1000 مشاهدة، ربي يبارك. هما بوندا وانا وحدي، اللبسة أسطورية. هما بوندا وانا وحدي، هما بوندا وانا وحدي. يا بطويلة نبقى بعادية. انا شحال تعجبني لارين هكا تما كلشي اللبسه هذيك كامل. تكون نظيفة، يعني مش قديمة ولا هكا، اسطوريه، قيمة اسطورية كي تكون نظيفه. الفيديو فيه اكثر من 72 الف like، ربي يبارك، منيح. ياك جميع الولايات طيب الشوربة فريك في الفطور، وهران طيب الحريرة. فرجوا الفيديو بعد نهضروا باش كيتش. انا هنا حنا يعني ساعات نديرو حريرة هكا، يعني عادي الحريرة تتواجد في اي بيت ممكن. كاينين الناس ما تاكلش الجاري يديروا اي ما تاكلش الشوربة يديروا حريرة عادي normal. كل حريرة كي جاري كي ماكلة فرد وحدة، soupe soupe تاكلو تروح. هما بوندا وانا وحدي. حتى الماء الطفل هاي ظل تخرج في ال explore trend. فيديو فيه اكثر من 132 الف like، ربي يبارك. والله اللي يصور في الترند هذا كامل انتشروا بزاف، ربي يبارك. هنا وصلنا خوتي la fin تاع الفيديو. اذا عجبتكم السلسلة هذه نكملوا فيها اكتبوا لي في التعليقات، بلا ما نكثروا لكم في المقدمة نهاية الفيديو. تلقاو في جديد، bye bye.